بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. نحن مجلس شورى تجمع العوائل في دير حسان وجمع من أهالي المحرر، نظرا للممارسات القمعية والاعتقالات التعسفية التي قامت بها مخابرات هيئة تحرير الشام ضد الشرفاء في المحرر، وعلى رأسهم ختيار سرمين، نبين ما يلي. أولا، إن طاغية الشام يرتكب مجازر متكررة بحق أهل الشام دون خوف من الله عز وجل ودون أن يحسب حسابا لأي رد حقيقي، فقيادات المنظومة الفصائلية المرتبطة مشغولة بالقمع والتسلط وجباية الأموال، وهي بذلك شريكته في الإجرام. ثانيا، إن الغاية من صناعة الأزمات كأزمات التعليم والبنزين والغاز هي من أجل كسر إرادة أهل الشام وإشغالهم عن قضيتهم المصيرية في إسقاط نظام الإجرام وإقامة حكم الإسلام، فما نكاد نخرج من أزمة إلا وندخل في غيرها. ثالثا، إن اتباع سياسة تكميم الأفواه وخطف أهل الشام بسبب كلمة على وسائل التواصل الاجتماعي هو نهج الطغاة وتسلط على رقاب الناس لن نسكت عنه مهما كلفنا ذلك، فأفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. رابعا، نطالب هيئة تحرير الشام بالإفراج الفوري عن جميع المعتقلين المظلومين من سجونها، وعلى رأسهم الحاج أبو عبد الحميد الملقب بختيار سرمين، والأخ علي دلو أحد شباب حزب التحرير في حربنوش، فالظلم ظلمات يوم القيامة. وأخيرا، نذكر أهلنا في المحرر بأن السكوت اليوم عن قول كلمة الحق والتخاذل عن اتخاذ المواقف المشرفة نصرة للمظلومين سندفع ثمنه غاليا، وندعو أهلنا في سرمين وأهلنا في حربنوش وباقي المناطق للخروج في مظاهرة يوم الجمعة القادم في دير حسان، وذلك للمطالبة بالإفراج الفوري عن المعتقلين ظلما في سجون مخابرات المنظومة الفصائلية، والحمد لله رب العالمين. حرر بتاريخ 14 من ربيع الآخر 1444 للهجرة، الموافق 8 من تشرين الثاني 2022 للميلاد. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر!